Bien sûr، معناها جيت comme par hasard، معناتها l'Étoile تلعب contre une grande équipe زاده، ماتش كبير. جيت باش نتفرج على l'Étoile ونشجع جمعيتي، وان شاء الله مربوحه كما نقول. كيفاش لقيت اليوم الجمعية على قليله في الشوط الاول؟ والله الشوط الاول من الاول بدينا ياسر بالخايب، ومن بعد الحمد لله يا ربي ماركينا بونتو وقعدت تحسن الامور، ونشوفوا تو l'Étoile قاعدة تعمل في entame باهي نتاع deuxième mi-temps. ان شاء الله كان نكملوا هكا ان شاء الله نجموا نماركيو الثاني ان شاء الله. بعد 6 شهور في قيصر سبور، كيفاش تقيم المشاركة نتاعك؟ والله يغزر لي في sur plan collectif ça va، راضي على المردود نتاعي. Sur plan personnel ان شاء الله، sur plan collectif ان شاء الله نتحسنوا، وان شاء الله نعملوا حاجة ما خير خير من ال partie الاولى، فهمت؟ فما عروض جديدة ولا؟ Pour l'instant ما نحبش نركز، نحب نكمل العام ان شاء الله مع كايسيري سبور، ومن بعد نشوفوا ان شاء الله في الصيف شنو باش نعملوا exactement.